Sciences pour 5e primaire. Unité 3, leçon 1, les constituants du sol. علوم للصف الخامس الابتدائي، الوحدة الثالثة، الدرس الأول، مكونات التربة. Le sol a plusieurs couleurs. أول حاجة لازم نعرفها إن التربة ليها عدة ألوان. La couleur du sol aide les savants à savoir les types de minéraux qu'ils renferment. ولون التربة بيساعد العلماء ان هم يتعرفوا على نوع التربة ونوع الاملاح اللي موجودة واللي بتكون التربة دي. Il y a aussi une différence entre les types de sol dont la forme et le toucher. وطبعا بما ان الالوانها مختلفة اكيد في فرق بين كل تربة والتانية في النوع، وبالذات طبعا في الشكل وفي الملمس. يعني التربة الطينية غير التربة الرملية، ففي فرق في الشكل وفي اللون وفي الملمس. Le toucher de quelques types de sol est lisse, granuleux, rugueux et rocheux. ملمس الترب المختلفة ممكن تبقى ناعمة أو تبقى مرملة أو تبقى ناشفة أو تبقى صخرية. Les types de sols différents car ils sont formés de plusieurs variétés de roches et de minéraux. اللي بيحدد تنوع واختلاف التربة من تربة للتانية ده ايه تكوينها بيبقى من صخور متعددة ومن املاح متعددة، فده اللي بيحدد ان التربة مختلفة من واحدة للتانية. Les restes des êtres vivants dans le sol affectent leur couleur et leur toucher. وطبعا بقايا الحيوانات او الكائنات الحية عامة اللي موجودة في التربة بتأثر على لونها وعلى ملمسها، وهنفهم اكتر بالتفصيل. Premièrement, on doit savoir la définition du sol. Qu'est-ce que ça veut dire le sol? Le sol est la couche superficielle mince et effritée qui couvre la plupart de l'écorce terrestre et dans laquelle les plantes poussent. الصل التربة هي الطبقة الخارجية الرقيقة أو الرفيعة بتاعة التربة، بتاعة القشرة الأرضية افريتي بمعنى مفككة، هي مفككة وبتغطي طبقة الأرض، القشرة الخارجية بتاعة الأرض et dans laquelle les plantes poussent. وطبعا في الصل احنا عارفين ان البلانت بتحتاج صل عشان يعني نحط فيها البذور وتطلع، فهنا البلانت تقدر ان هي تنمو في الصل. ده الديفينيسيون بتاعت الصل و à étudier par cœur. Deuxièmement, on va étudier les constituants du sol أو مكونات التربة. Cette activité nous représente les constituants du sol. عندنا هنا الأكتيفيتي ده هيقول لنا المكونات بتاعة التربة. عندنا première étape, agite une éprouvette contenant un échantillon du sol. احنا هنجيب يعني ايه، نختار جزء كده من التربة وناخده ونحطه في éprouvette و place les sur une table horizontale. وبعد ما بنرجها كويس، يعني première étape ان احنا بنرج الاشانتيون دي سول اللي موجوده في éprouvette بنرجها كويس. دوزيامون بنحطها على التابل على ترابيزه وبتبقى هوريزونتال بمعنى ان هي تبقى ثابته، ان احنا نبقى شايفينها ما تبقاش مايله يعني. garde la au repos pendant 15 minutes. وهنسيبها يعني بعد ما رجيناها هنسيبها على الترابيزه وهنسيبها لمده ربع ساعه. observation. Qu'est-ce qu'on va observer? هنلاحظ ايه؟ Les larges particules se précipitent en bas et les petites particules restent en haut. بمعنى ان احنا دلوقتي مكونات التربة فيها مكونات بارتيكول او فيها بارتي لارج كبيرة وفيها لارج بارتيكول صغيرة. طبعا هنلاقي الحاجات التقيلة كل ما تبقى لارج هتقعد تحت وهترقد تحت، لكن الحاجات الصغيرة هتفضل فوق. طيب conclusion، هنشوف بقى الطبقات دلوقتي
بتاعت سوري الكونستيتيون بتاعت السول هتبقى مكوناتها ايه. Le sol se compose de plusieurs couches arrangées de bas en haut selon le poids de chaque couche. دي طبعا معلومة ان التربة بتتكون من عدة طبقات مرتبة من اسفل لاعلى حسب وزن كل طبقة. بمعنى ان طبعا زي ما قلنا في الاوبسرفاسيون ان الحاجات التقيلة هتبقى تحت، البارتيكول لارج هتبقى en bas والبارتيكول بتيت هتبقى en haut. طيب يعني زي ما احنا شايفين بقى عندنا في الابروفات دي هناخد كل كوش ليها اسم، بس هناخدها من ايه، من en bas en haut. اول حاجة عندنا الجراي ده هو الحصى، اوكي. وعندنا بعد كده جراس بارتيكول دو سابل اللي هو قطع الرمل الكبيرة، اوكي. بعد كده الارجيل هو الطين. نطلع لفوق شوية هنلاقي بتيت بارتيكول دو ليمون، هنلاقي طمي بس ايه بتيت. وبعد كده مية. وبعد كده اخر طبقة اللي بتبان لنا بقى من فوق اسمها لومو دي بمعنى بالعربي كده اسمها دوبال، بس هي لومو هي المهمة بالنسبة لنا، وهي الكوش اللي احنا هنحفظها وهنحفظ ليها الديفينيسيون بتاعتها. بس تعالوا نشوف تاني الكونستيتيون دو سول، شاك كونستيتيون لوحدها. Notez bien, هناخد نوت كده هنوتي يعني la variation des types de sol dépend sur le type de roche et des minéraux. بمعنى ان اختلاف نوع التربة، احنا هناخد انواع التربة، اختلاف الانواع بتاعتها بيعتمد على اساسا على نوع الصخور اللي فيها ونوع الاملاح المعدنية اللي فيها. Deuxièmement, les roches sont la source principale du sable d'argile et des minéraux. يعني ان الصخور اللي موجودة في التربة دي هي المصدر الاساسي بتاعت الايه، الرمل اللي موجود في الصلب والطينة والاملاح اللي موجودة في الصلب. يبقى كده الدونوت دي انوتي وناخد بالنا منها. Mais que veut-on dire par humus؟ هي ايه الhumus اللي هي الطبقة اللي احنا قلنا عليها اللي هي en haut؟ C'est le reste des êtres vivants, plantes et animaux qui se sont décomposés et mélangés aux constituants du sol et sa couleur est marron ou noir. دي يعني ايه بقى، احنا نقسمها. C'est le reste des êtres vivants. الاتر vivants دي ممكن تكون plantes et animaux، يعني سي لو ريست ذات فيفون هي بقايا الكائنات الحيه. الكائنات الحيه دي ممكن احنا واخدين الكائنات الحيه الاتر فيفون ممكن تكون بلانت او انيمو qui se sont décomposés. الاتر انيمون دي او الريست بتاعت الاتر فيفون دول، البقايا دي اللي هي مثلا ايه، اوراق شجر متقطعه، اوراق شجر صفراء، الانيمو بقى اللي هما الحيوانات اللي ماتت، الجثث الحيوانات، كل ده بيحصل لهم ايه، بيحصل لهم ديكومبوزيسيون، بيحصل لهم تحليل، بيتحللوا et mélangés aux constituants du sol. وبيتم ايه بقى البقايا دي بتاعت الجثث وبتاعت الزرع الميت وكل الحاجات دي ايه بعد ما بتتحلل بتختلط بمكونات التربه. et sa couleur est marron ou noir. الكولار بتاع الهومو يا اما بيبقى مارون فونسي يعني لونه بني وغامق، او بيكون لونه اسود اللي هي طبقة الطينة اللي احنا بنشوفها الخارجية خالص اللي بنزرع فيها. فدي نقسم الهومو لان هي ديفينيسيون مهمة. طب كومون سو فورمتيل، ازاي بيكون الطبقة بتاعت الهومو دي؟ زي ما احنا قلنا ان هي الريست دي زيت فيفون، يبقى كده ايه ابري لا مور دي زيت فيفون des plantes et des animaux leur corps se décompose en formant l'humus. يعني ايه، بعد ما الكائنات الحية بتموت، سواء الكائنات الحية دي بلانت او انيمال، سواء كمان او حتى انسان، زي ما احنا خدنا في الترم الاولاني بيحصل لهم ديكومبوزيسيون وبيكونوا الطبقة بتاعة الهومو. l'humus augmente la fertilité du sol. l'humus ليها أهمية مهمة جدا، هي بتزود خصوبة التربة، بتخلي التربة اللي هي فيها أكثر إنتاجا للبلانت،
ان احنا تبقى صالحة اكتر للزراعة. fertilité du sol اللي هي صالحة للزراعة. L'humus affecte la couleur du sol car sa couleur est marron foncé ou noir. الهيومو عشان لونه زي ما احنا قلنا ان هو بيبقى لونه يا اما لون الطبقة بتاعتها، يعني الهيومو يا اما لونها مارون فونسي بني غامق او نوار، فطبعا ده بيخلي ان الصال كلها اللي باينه قدامنا، لان هي الطبقه الخارجيه بتاعه الصال بتبان ان هي لونها اسود او لون بني غامق. l'importance du sol. Quelle est l'importance du sol? طب ايه بقى الصال دي مهمه لايه؟ le sol est important pour les plantes, les animaux et l'homme car التربة مهمة للإنسان والحيوان والنبات. Pourquoi? Car l'être humain, les plantes et les animaux en profitent pour se nourrir. طبعا احنا بنعتمد على التربة في غذائنا، سواء الêtre humain l'homme او البلانت او الانيمال، لان احنا كلنا بناكل بلانت، سواء الاتر هيومان او les animaux se nourrissent sur les plantes. فالبلانت دي بتتزرع في ايه؟ بتتزرع في الصل. فاحنا عشان كده دي مهمة بالنسبة لنا. le sol retient l'eau que les plantes ont besoin pour se développer. يعني ايه؟ في الطبقات بتاعة التربة بتحتفظ بالمية، والمية دي طبعا مهمة pour la nourriture des plantes. Certains êtres vivants vivent dans le sol. جوه الارض دي، جوه التربه دي، في بعض الكائنات الحيه اللي عايشه فيها زي الفار والارينيه والفورمي، يعني النمل مثلا والعناكب والحشرات. سواء الحشرات دي مفيده او ضاره للزرع، فهي بتلاقي المسكن بتاعها او بتعيش فين؟ بتعيش جوه الصل. La formation du sol. La formation du sol est un résultat de l'effritement des roches par les facteurs suivants. يعني احنا دلوقتي طبقات الارض دي او التربه دي اتكونت بسبب ايه؟ بسبب افريتمون، بسبب تفكيك او الغش اتفككت، الصخور اتفتتت واتفككت وبقى ليها الشكل بتاع التربه ده. طيب ايه العوامل بقى اللي بتخلي الغش تتفتت؟ بريميرمون ليكولمون دو لو، اللي هو طبعا دلوقتي الانهار لما تكون ماشي نهر بيبقى ماشي بياخد الغش اللي حواليه فتتفتت فتتكون في طبقه تانية، بتعمل ايه؟ بتعمل اتصال في طبقه في مكان تاني. طول ما النهر شغال زي ما هو بياخد حواليه كده الصخور اللي حواليه في المجرى بتاعه، بيبتدي يفتت الصخور اللي على الضفاف بتاعه الناحيتين لغاية ما هي تكون التربة حواليه. تاني حاجة ليفون فور، اما بيكون في عواصف او رياح شديدة جدا، برضو دي من ضمن الحاجات اللي بتخلي الصخور تتفتت وبالتالي بتكون صل. وكمان لا تمبيراتور اما بيبقى فيه اختلاف درجات حرارة، اختلاف درجات الحرارة دي بتخلي التربة الغش او الصخور تتفكت واتفتتت، بعد كده كونت لنا الصل اللي نقدر نزرع فيها. les couches du sol. عندنا الفيجور اللي قدامنا ده on va étudier les différentes couches du sol. زي ما احنا شايفين كده ان الصل se forme de plusieurs couches. عندنا 3 couches. Les couches superficielles numéro 1, numéro 2 les couches inférieures, numéro 3 les couches rocheuses. Premièrement les couches superficielles او الطبقة الخارجية اللي هي جاية من كلمة supérieur. الطبقة الخارجية دي بتحتوي على ايه؟ الغسيل بتاعة البلانت، les animaux, quelques animaux comme les vers et les fourmis، بعض الحيوانات زي الدود والنمل. l'humus، وزي ما اتفقنا ان الطبقة بتاعتنا اللي فوق خالص هي l'humus. وكمان quelques particules de roche، وبعض بعض الصخور الصغيرة.
دي الطبقات الايه العليا، الكوش سوبرفيسيال. طب نيميرو 2 الطبقات السفلى اللي هي لكوش انفيريور. عندنا الطبقه اللي بعد كده هي اللي بتيجي بعد الكوش سوبرفيسيال، عندنا هي الكوش اللي بتحتوي على peu de mu، يبقى بتتميز ان هي فيها petite quantité de mu. طب نيميرو 3 لي كوش روشوز او الطبقات الصخريه فيها صخور. لي كوش سوسون لي كوش روشوز افريتي existe sur vers le haut et les couches solides vers le bas. هي الكوش روشوز دي بتتكون من طبقتين في نفسها، بتتكون من الطبقه العليا هي روشوز افريتي، يعني ايه؟ يعني صخور متفتته. وبعد هي دي اللي موجوده فيغ لو هو، وبعد كده بعديها طبقه اكبر بيبتدي الصخور تكبر اكبر، حجمها يكبر اكتر، وهي دي اللي بتبقى تحت. فدايما اللي تحت بيبقى حاجه تقيله وكبيره، وكل ما بنطلع لفوق بتبقى اقل. فالكوش روشوز نفسها بتتكون من دو كوش تحت بعض، الكوش روشوز افريتي والكوش سوليد او plus grande et plus solide. للسول اللي دلوقتي فيها دلوقتي هندرس التربة وعلاقتها بالكائنات الحية اللي موجودة جوه. عندنا premièrement les racines s'étendent dans la profondeur du sol pour obtenir la matière nutritive. طبعا احنا عارفين ان كل بلانت بيبقى ليها جزء منها تحت الارض في السول، داخل التربة الجذور بتاعتها اللي هي الراسين بتمتد جوه صلب التربة عشان تساعد البلانت ان هي تحصل على لو ماتيير نيوتريتيف. طيب الامبورتانس بتاعت الراسين دي للسول ايه نفسها؟ La racine fixe la plante dans le sol et permet aux particules du sol d'être cohérentes à leur place. يعني ايه؟ يعني دلوقتي الراسين ده طبعا بيساعد البلانت ان هو غير ان هو بياخد الماتيير نيوتريتيف من السول، هو بيساعده كمان ان هو يبقى ثابت على التربه، يبقى ثابت فوق الارض كانه واقف ده الجذر بتاعه. وكمان بيخلي البارتيكول دي سول او مكونات التربه او القطع الموجوده في التربه واجزائها تبقى متجانسه مع بعض في نفس المكان. Deuxièmement, les feuilles de plantes et d'autres parties végétales tombent sur le sol, se décomposent et coopèrent à la formation de l'humus. يعني ورق الشجر وبعض ورق الشجر بعد ما بيقع على الارض، وكمان في قطع تانية من البلانت بتقع على الارض، هم اللي بيساعدوا في تكوين الإيمي، الطبقة الخارجية اللي قلنا عليها بتاعة التربة. Troisièmement, le ver de terre et les araignées اللي هي الدود اللي موجود في الأرض والعناكب fabriquent leur maison en creusant des tunnels sous le sol. يعني هم بيعملوا البيوت بتاعتهم من خلال ان هم بيحفروا أنفاق تحت الأرض. طب التونال sont importants pour le sol. هل التونال دي ليها فايدة للسول نفسها ولا هي فايدتها بس pour les vers et les araignées؟ لا. عندنا التونال دي ce tunnel permet à l'air et les matières nutritives de passer facilement à travers le sol. التونال دي بتساعد ان المية والهواء والمواد الغذائية ان هي تمر بسهولة داخل التربة وتقدر البلانت ياخدها عن طريق الغسيل. Deuxièmement, ces tunnels facilitent la croissance des racines pour obtenir leurs besoins de matière nutritive. طبعا الأنفاق دي كل ما هيبقى النفق حفر بيضة أو أي حشرة من الحشرات اللي تحت الأرض هيخلي الغسيل يمتد بسهولة أكتر، ويخلي البلانت إن هو يمد الجذور بتاعته أكتر وبسهولة أسهل، يعني علشان يقدر هو يحصل على الغذاء اللي هو عايزه محتاجه ويديه للبلانت عن طريق الغسيل. فالتونال دي مش مهمة بس كميزان للزرع والأهلية، لا هي مهمة كمان للفرد. أنا aussi les fourmis et les autres insectes. عندنا كمان حشرات تانية زي النمل وحشرات أخرى بيعيشوا à l'intérieur du sol. Plusieurs insectes font des tunnels dans le sol, construisent des nids et pondent des œufs. يعني عندنا ان احنا عندنا حشرات زي ما قلنا ان هي
بتعمل أنفاق عشان تبني الأعشاش بتاعتها والبيوت بتاعتها تحت الأرض، كمان بتبيت فيها. Leur importance est d'ajouter au sol des matières nutritives et en mourant sous la surface, leur corps se décompose et avec le temps, ils forment l'humus. يعني بعد ما هم بيموتوا بيضيفوا قيمة غذائية للصلب. طبعا زي ما اتفقنا ان احنا القشرة الارضية او الطبقة الخارجية للتربة هي لينيا. لينيا بتتكون من البقايا بتاعة الحيوانات دي بعد leur décomposition. وده كان نهاية اللقاء. Merci pour votre attention et à la prochaine. Merci.